هاك شاي بارد هاك. ويعني انت بارد على ساعة زمان. يا والله بارد ها شوفي. بارد هاك. لا اله الا الله. هاي ما يعيش هاي ما وريوك. ها؟ اسلي يا نصك. بارد هاك شاي ما ينفع صابينها. اسمعني من ايام ما حد راح زاتوت بابوه زي ابوه توعف وراح زته بالنجف دفن اورد اول يوم مرات عنده اخوه اصغر منه وتلقى يا يا ابويا ولك وين ابوي ليش رديت التابوت خالي قال بعد اخوك شاعت ارسلنا دهينه غير انت وفى دفنت انا ماخذ مسمع. اسمعني من واحد من جماعتنا من ايام مهم هو الشيخ هذا اعراضه من غير عرف ما يعرف الميت هم سولة فاتحة وبيارغوا تسمعني هو عطب يا ابو لسان الحلو يتعدل الديوان يا ابو لسان الحلو يتعدل الديوان عليك اليوم دلال صبح حزنان وتون تبكي الدلال وينحب الفنيان ويا ابو الفاتحة شاورة قال له عمي ترى المرحوم منغولي وتراجع الله اكبر خاطري نفسك وامتي ترجع عليك على بيتي وامتكر مجد في عطرتين لا يجوز للمرأة أن تلبس بنطلون ولو كانت في بيتها الحلو شكل يده هزت الناقة عون البل لو ساقة ويا نار الطيس حراقة يا ابويا ذر هزت الناقة عون البل